محمد علي بن رمضان رسميا في النادي الأهلي. طبعا زي ما شفنا امبارح كان الإعلان الرسمي للصفقة في صورة محارب من ضمن المحاربين. وزمان بنرجع للتاريخ وأيام تونس والاحتلال. كذلك الأهلي بيقدم محمد علي بن رمضان بنفس الشكل اللي كان في تونس زمان. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. ما تنسوش طبعا اللايك والسبسكرايب عشان تتابعوني في كل جديد. طيب، النهارده هنتكلم عن محمد علي بن رمضان، منتقل حديثا من فرينك فازوري المجري. آه، كان بيلعب سنتين في النادي ده من 2023 ل 2025. هنستعرض سريعا احصائيات محمد علي بن رمضان، وهو ليه الصفقة اللي حازت إعجاب كبير من الناس، وليه هي الصفقة اللي الأهلي كان من زمان محتاجها، هو اتأخر فيه. الاهلي من زمان كان محتاج بن رمضان، بس انا ما فيش اي اسباب الواحد يعني يخلي الاهلي مثلا يكون متاخر في الصفقه دي، ولكن ان تاتي متاخرا خير من ان لا تاتي اساسا. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج. احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه. ده عايز يتعالج ويجي لنا. محمد علي بن رمضان لعب في مسيرته المباريات الرسميه 214 ماتش، سجل فيهم 42 هدف. بن رمضان مميزاته كتير، ولعيب جوكر، هو اقل ما يقال عليه ان هو جوكر بسبب اللي هو طبعا بيقدمه في الملعب. بيتميز بالضغط العالي. هو مش اي ضغط، ده هو بيضغط في الثلث الاخير في ملعب الخصم. يعني انت كمدافع ممكن تلاقي بن رمضان نص ملعب جه عليك يكبس عليك كده عشان ايه؟ ياخد منك الكوره ايه بكل سلاسه وكل اريحيه. بيمتاز بقدرته على التسديد، سواء كان اماكن بعيده او قريبه، بيسدد ارضي بيسدد عالي. ف دي ميزتين كان الاهلي مفتقدهم في لعيبه خط النص. يمكن اخر خط نص شفنا كان بيعمل حركات زي كده كان السوليه اول ما وصل الاهلي. حته ان هو بيشوط من بعيد، وبعدين جه ومن وراه بعدين اليو ديانج برضو كان في برضو الميزه دي، وان هو بيخترق من العمق ويطلع. ما كناش كنا خدنا فتره كبيره مش شايفين لعيب خط نص في الجوده دي يعني من ساعه الجيل الجديد. ف اخيرا يعني ان شاء الله باذن الله يكون عندنا بن رمضان يعوضنا ويورينا كل الامكانيات الجباره اللي عنده. تمام. بن رمضان بيمتاز بايه تاني؟ عنده كمان ميزه الريسكي باس، يعني بيعرف يلعب تمريرات صعبه. تمام. وتمريرات اللي هي بيبقى فيه نسبه ان هي تتقطع اعلى، ولكن هي بتوصل لزميله في الفريق. وصلت دقه تمريراته 86%. طيب، اهم ميزه عند بن رمضان ان هو يقدر يلعب في 5 مراكز، عشان كده احنا سميناه لعيب جوكر. طيب، ايه ال5 مراكز اللي يقدر يلعب فيهم بن رمضان؟ اول حاجه ممكن يلعب في مركز لعيب رقم 8، اللي هو يقدر يهاجم، ويقدر في نفس الوقت في حاله الارتداد الدفاعي برضه يقدر بسرعه انه يدافع. ايه احصائياته في مركز رقم 8؟ لعب 109 ماتش، سجل 22 هدف وصنع 7. احصائيه ممتازه جدا للاعب خط نص بيلعب في المركز ده اكيد طبعا. طب ايه المراكز الثانيه ممكن يلعب فيها؟ ممكن كمان يلعب لك ديفندر، لعيب رقم 6. ده احصائياته فيها لعب 12 ماتش، سجل هدف وحيد وما صنعش ولا جول. لعب كمان في مركز رقم 10 تحت المهاجم، صانع اللعب. تمام. لعب 16 ماتش، سجل 2 وصنع 4. كمان في عنده قدرة ان هو كمان يلعب جناح شمال، يلعب جناح يمين. تمام. هو في الجناح الشمال لعب 12 ماتش، سجل فيهم 4 أهداف وصنع 2. وفي الجناح اليمين لعب 3 ماتشات، سجل هدف وما صنعش ولا هدف. هي دي استعراض سريع كده وملخص لصفقة بن رمضان. نيجي أهم حاجة، أنتوا رأيكم أكيد طبعا في الكومنتات. تسألني سؤال مهم: هل بن رمضان هينجح مع الأهلي؟ هو هينجح مع المدرب الجديد، لاجل ان المدرب الجديد اول ما جه الاهلي قال حاجه واحده بس، قال لك: انا عارفكم كلكم،
ومش محتاج ان انا اتعرف او اعرف كل واحد فيكم اسمه ايه وبيلعب فين، ان انا دارسكم واتفرجت على ماتشات الاهلي وعارف كل واحد فيكم بيعمل ايه. بس ما تستنوش ان كل واحد فيكم يلعب في المركز بتاعه. دي كانت ابرز تصريحات خوسيه ريفيرو اول ما استلم قياده تدريب النادي الاهلي. فواحد زي بن رمضان مع تصريح زي ده، انا شايف بامكانيه كبيره ان هنشوف بن رمضان بيتالق بحاجه، ليه اضافه كبيره للفريق وليه دور مهم جدا في الملعب. هيريح الدنيا شويه، انا بشوف دي هيريح الدنيا شويه مع امام عاشور، وهيريح لعيبه خط نص الاهلي. امام عاشور طبعا انت تقدر برضو انت تلعب بيه تحت راس الحربه، يلعب 10. تمام، شفناها في الموسم ده كان جبار ما شاء الله، ارقامه ده راجل هداف الدوري. تمام. شفنا مروان عطيه، انت هتعرف تحجمه حلو في ان هو تخليه ديفندر 6 بالمعنى الحرفي. فهتعرف تخلي ده، سواء كان هيلعب مروان عطيه او حمدي فتحي ايا كان فيهم هما الاثنين. بن رمضان هتعرف تستفاد بيه كلاعب رقم 8، هو بيطلع وبيرجع بيعمل زياده عدديه مع امام عاشور تحت المهاجمين والاجنحه، فبتقدر ان انت يكون عندك كثافه في الهجوم، عشان هو كمان بيقدر ان هو يعرف يسدد على المرمى. تمام. في حاله الارتداد الدفاعي هتلاقيه برده مع مروان عطيه او حمدي فتحي او ايا كان برده اليو ديانج، هتلاقي برده في الارتداد الدفاعي راجع بيسند. فانت هتريح امام شويه في حته ان هو طالع جاي طالع جاي طالع جاي، فبص هتلاقي فيه اريحيه، كل واحد في الملعب هيكون عارف دوره ايه. انا بشوف ان الاهلي ممكن بنسبه كبيره هيكون شبه منظم اكتر في الملعب، اللعيبه كل واحد فيهم عارف دوره عامل ازاي على حسب طبعا تعليمات المدرب. فان شاء الله يعني بن رمضان يكون صفقه ناجحه جدا للنادي الاهلي.